اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا. اللهم لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث، أو خاصة أو عامة، أو سر أو علانية. لك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، وجمعت فرقتنا، وبسطت رزقنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا سميع الدعاء، يا ذا المن والعطاء، وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفق هو ولي عهده الأمين إلى ما فيه خير للإسلام والمسلمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم من أرادنا وبلادنا وأمننا وشبابنا بسوء، اللهم رد كيده في نحره. اللهم اجعل تدبيره تدميرا عليه بقوتك وعزتك وجبروتك، يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهما ميتا فأنزل على قبره شآبيب الرحمات. اللهم وافسح له في قبره مد بصره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان، برحمتك يا منان يا ذا الجلال والإكرام. ومن كان منهما حيا فأطل في عمره، وأحسن في عمله، واختم لنا وله بخاتمة الإحسان. اللهم اجمعنا بهم، اللهم واجمعنا بهم في جناتك جنات النعيم، من غير حساب ولا عقاب،
من غير حساب ولا عقاب، برحمتك وفضلك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد.